لايك يا اخي، عطنا لايك، عطنا لايك. مش منطق يا اخوان، ترى ما يمشي هذا. انا والله العظيم ما معصب لين ما اقدر اشوف يا اخي، عطونا لايك يا أخي. اهلا وسهلا بكم، رجعت لكم بفيديو جديد وياكم يزن. فيديو اليوم راح نشوف فيه اسئلة المتابعين. اخيرا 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 اخيرا. فخلونا نشوف اليوم اسئلة المتابعين اللي سالوني اسئلتهم، فراح نجاوب ونطلع كل التعليقات. حلو حلو. المهم قبل لا نبلش بالفيديو، ترحم على شهداء فلسطين وشهداء غزة، ولا تنسونا من لايك والاشتراك والتعليق، ويلا نبلش بالفيديو. انا جيت. خلونا نبلش بأول سؤال: إذا وصلت 100 K شنو حتكون ردة فعلك؟ يما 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 قاسم يما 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 إيه. ردة فعلي انه شكو شخص قدامي هيك هيك كذا اشيله فوق وطقه بالقلب. هاي ردة فعلي راح تكون، يعني ماكو عندي ردة فعل. يعني شو اسوي؟ انتحر، احتمال انتحر، احتمال اروح اسبح اذا وصلت 100 K. Wait a minute. Who are you? لان انا ما سابح، منتظر ال 100 K حتى اسبح. فنشوف السؤال اللي بعده: ممكن حسابك الانستا؟ حساب الانستا راح تلقونه بالوصف وراح يطلع لكم بالشاشه ال user، وتابعوني. 75 متابع وعندنا 3000 متابع باليوتيوب وضحكون عليه انتم شني؟ انت مالك شغل، انت تقعد ساكت ولا كلمه. العفو، يلا يلا بطلت. اكلتك المفضله؟ ماكو عندي اكل مفضل، كله سوا. هو اكل لو لا؟ هو نعمه الله لو لا؟ ماكو اكل مفضل، كله سوا. يلا اكل مفضل. على كيفك يابا، ايش حكينا وياك عيني؟ لونك المفضل؟ هذه لابس اسود، اسود اللون سيد الالوان بعد. وين لقيت هاي السوالف؟ وين لقيت هاي الكذب هذا؟ وين لقيته؟ محتواك يجنن، ما عليك بالناس. شكرا يا قلبي. نار نار تتابعني واي. انت خبل انت. سؤال: انت تشبه ريبر؟ قصدها انت تقلد ريبر. اشبه ريبر، صحيح اشبه ريبر، وهو يقول انت تشبه ريبر. وانت محتواك يخبل، شكرا. فدوى لك اني ولد مو اموت عليه. ها ها ها. اي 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 اي، الزول الزول عليك، انت ايش رايك؟ ها ها، شكو ما اتفقنا هيك؟ ولد وتحبني وتموت عليه، شنو؟ صيح امي، الله شاهد هسه صيح امي. كيفكم؟ ايش جابكم لهنا؟ المهم نشوف السؤال اللي بعده: من وين؟ من السماوة، من الجنوب. كم عمرك؟ 20 سنة. بالمستقبل هم تطلع شنو شنو؟ بالمستقبل هم تطلع زوجتك؟ يعني هم سؤال هذا؟ منو انا؟ منو ياهو انا؟ ها؟ انت ياهو، انت ياهو. لا، حتى اطلع زوجتي منو؟ منو؟ يلا احكوا لي. قال لكم اطلع زوجتي، احكوا لي منو؟ لا لا يا الحبيب، لا لا لا، هد هد هد، relax. طلع زوجتي، ماكو زوجة بال social media. يلا هم يجي يوم ونشوف وجهك بدون قناع؟ لا لا، بكيفي. انا ما اريد اظهر وجهي. شنو قوة هي؟ انا ما اريد اظهر وجهي. اتمنى طلع تعليقي، طلعت تعليقاتكم مو بس تعليقات. المهم انتم وياي، انا فرحان واهلي فرحانين، امي فرحانه، الله شاهد، امي غير فرح. شو احكي لكم بعد؟ هي ام لازم تفرح. وانا فرحان كلش كلش فرحان، واصدقائي فرحانين، وابوي فرحان وامي فرحانه. لان ابنها جاي ما يعرف شو يسوي. نشوف السؤال اللي بعده: ايش قد عمرك؟ 20 سنة. والله صبروا لي، اليوم ايش قد بالشهر؟ اليوم 24. بعد 34 يوم ويكون العيد ميلاد العفو، الي عيد ميلاد يعني. happy birthday to you to you to you to you to you to you. بعد 34 يوم، يعني 29 بالشهر اعتقد، بداية شهر الواحد، 29 يوم عيد ميلادي، واللي ما عايدني غير الله شاهد. okay. ما راح اسوي شيء. نرجع لسؤالنا: من وين؟ قلنا كافة لحون، من السماوة. شنو تحب من؟ مو قلنا كله اكل؟ مو قلنا كله نعمة الله؟ يعني الحلم. شوف عاد، لا تعصبني، لا تعصبني، لا تعصبني. المهم ماكو، هي نعمة الله. لا لا، شنو اكلك المفضل؟ شنو تحجون صدق انتم؟ هي ماكو اكل مفضل. ليش انت لطيف؟ الله الله. لا تفضحنا، خلك رجال، اي خلك قرم، ارفع راسك يا الله، ليش انا لطيف؟ مو يعني كمية اللي هسه ما خليني احكي هذه شلون هسه وتاليها وياه. ليش انا لطيف؟ لطيف يعني لطيف بعد لطيف. المهم، تسمع اغاني او قصائد ولا اثنين؟ لا، اسمع قصائد حسينية، يعني مو قصائد اكيد قصائد حسينية، يعني اكو قصائد غير. مستحيل، مستحيل. مسلسلك او فيلمك المفضل؟ لا عندي مسلسل ولا عندي فيلم مفضل، هذا كذب عفو. ادخل السينما، اي شيء اجنبي اتابعه هيك، يعني احب الافلام الاجنبيه واحب الاكشنات. ايه، من الاخير احب شنو؟ الاكشنات. سبحان الله، سبحان الله. المهم، مسلسل قلنا من اي محافظة؟ مو قلنا كافة لحوم. تحس نفسك تقدر توصل مليون؟ اكيد، بتواجدكم ودعمكم وفضل الله راح نوصل. شنو مليون؟ راح نوصل 100 مليون. مليون توصلون 10,000، بعدين نوصل مليون. تحجون صدق انتم؟ شني تضحكون علي انتم؟ تستهزئون بي؟ بطلت بعد ما العفو العفو. خير، وش فيك انهبلت؟ العفو، عفوا، اعتذرت، اعتذر انا، العفو العفو. علاوي حبيب قلبي ابو حسين، خادمكم الصغير، انا خادمكم الصغير. ايه، نكمل. صفة تحبها بالشخص؟ احب الشخص انه يكون هادئ وشخص يعني طريقة كلامه تكون حلوة المقابيل، يعني مو يفلت. ايه، احب الشخص الهادئ، الشخص الهادئ احبه. مادتك المفضلة بالمدرسة؟ مادتي هاي المادة مالتي، غير هاي ما استخدم. هذا كلام صحيح، نعم. ما عندي مادة مفضلة. انا ليش تركت الدراسة؟ من المادة تشلع الصرة. مرة بالابتدائية معترف لك شنو؟ هسه لا قلتوا جامعة، لا قلتوا ابتدائية، ابتدائية وانا اعجب ببنية واقول لها احبك، يعني شنو من عقل عندي؟ منو انا؟ ترى ها صار حكي ثاني، قلت لكم بعد. خابك الخرك الخرك. حطوا like، هي تقول لكم حطوا like واشتراك، مو انا. إيه، مو انتم حطوا نشوف اللي بعده. شنو الصفات اللي ما تتقبلها بالشخص؟ لما يكون كذاب ويكون منافق ويكون ادب سز وحيوان وما عنده اخلاق وما عنده تربيه. بس كيف تشلبت؟ اشيله لفوق واطقه العكس، العكس هي العكس. شنو اللي حفزك لفتح القناة؟ انا حفزت نفسي، قلت انه اني لازم عندي حلم بهالحياة، ففكرت فكرت، قلت ها ذكرت، لقيت فانه اليوتيوب شغلة حلوة واكسب محبة الناس، وبدل ما انه اطلع مثل جماعة التيك توك اطلع بشخصيتي واقدم محتوى، اللي حبتني الناس حبتني، اللي ما حبتني اغير شيء. يا اخي والله ويقول لك يا زلمه ما يعرف. لا لا لا، no no no، thank you very much. نشوف اللي بعده. تعرضت سابقا لموقف صعب وشلون قدرت تتجاوزه؟ مواقف مو موقف، بس بفضل الله تجاوزت، يعني جزيتني بفضل الله سبحانه وتعالى، مو بفضل شخص انه ايه وقال، لا، بفضل الله. السؤال: حساب الانستا مالتك وين؟ بالوصف وهذه بالشاشة. حبيتون غير تردون انستا. شنو لونك المفضل؟ مو قلنا الاسود سيد الالوان. شو اسمك الحقيقي؟ لا، اذا ذكرنا العفو، طقيتكم انا، العفو، اعتذر، الله شاهد اعتذر. بدأ يتكلم معانا ولا هو فاهم ايش قاعد يقول ولا احنا فاهمين هو ايش قاعد يقول، وشوفوا ايش قاعد يقول لانه ما حتفهموا ايش قاعد يقول. شنو اكلت؟ مو قلنا الاسد مو قلنا نعمة الله، مو قلنا هي نعمة الله؟ لا لا. كم ايش تردوا؟ شنو هالسج؟ انا قلت لكم اسالوني انا شنو اخيت اخوة ما عندي واخوات ما عندي، رعاية جناس عندكم شنو؟ اكفر كفره هسه، يقول ليش تكفر؟ من وين حضرت؟ مو قلنا من السماوة، مو شلعت صرة السماوة، شلعتوها شلع. طولي 175. اي البارحة قصة طولي 175 ووزني 50 ضبط، هذا هو. هل حبيت مرة بحياتك؟ اي حبيت، حبيت. العفو العفو العفو. اخ. اي حبيت، بس حبيت شنو؟ حبيتكم انتم. لو لا انا ما احب الشخص، انا احبكم انتم. يعني ترضون انه احب شخص وحق هذا اللي يصيح دجاج. خلونا نرجع لطريقتنا. كم عمرك وانت بطلت من المدرسة؟ عمري بطلت من المدرسة اعتقد 18 هيك 17 بطلت من المدرسة. جاوبت على كل الاسئلة. الله يحبوني، متابعيني يحبوني. ثاني شيء شو وقت تتزوج؟ اروح لامي هسه، بس خلنا نقول لها شنو مواصفات الزوج اللي تحبينها انتي، على مود انه اجيب لها، عفوا شنو؟ على مود انه نجيبها وهاي كذا. مو ما اريد اتزوج، انا ما اريد اتزوج. قوة هي شنو؟ يلزمون بيك لزقة لا تتزوج، انا ما اريد اتزوج. اي ثاني شيء شو وقت؟ مو قلنا ما نريد نتزوج، ترى وحدة بهاي نغير المعنويات كلها. شو وقت؟ خلاص عاد، خلاص خلاص. مو قلنا ما نريد ها العفو العفو، نسيت هو نفسيته. بس ثالث شيء هم يصير عندك 1 مليون مال. انا ما ارد عليكم، انا اتكبر، انا اتكبر ربي، انا اتكبر. ما اتكبر، انا ما اتكبر، انا شخص لطيف مثل ما قلتوا انت شخص لطيف. خامس شيء اهم فد يوم ناوي ترجع لعملك اللي كنت تشتغل بيه قبل. ناوي ارجع للدراسة بس مو هسه، بعدين ارجع لهالدراسة مو هسه. اتمنى عجبكم فيديو اليوم، ولا تنسونا باللايك والاشتراك والتعليق. وحبايبين قلبي، حساب الانستا بالوصف، لايك واشتراك وتعليق، واسئلة المتابعين اذا حابين اكتبوا لنا بالتعليقات واسوي لكم. في امان الله. نستودعكم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.